Monsieur le président، monsieur، monsieur le président، علاش البلاد ولات مقسومة بين ال riche man والفالس؟ يا monsieur le président، باش نحكي معاكم باحترام، من غير ما نخرج على القانون، من غير ما نغلط في الكلام. نحب نقول الرئيس برشا كلام ما يوصلش. علاش اللي يعدي حياته يقرا باقي وخر ما يوصلش؟ علاش البلاد ولات مقسومة بين ال riche man والفالس؟ علاش اللي يعدي concours لازم يشوفوا بوه لابس؟ علاش اللي يصلي ما يخدمش واللي يخدم ما يصليش؟ علاش تخدم اللي تعري، تندم اللي ما تعريش؟ صحيح البلاد تصلحت ومعك ولينا عباد، واليوم العباد تقسموا بين عبيد وبين اسياد. صحيح تونسنا ولا جنة ولا تعمل فلوس، مش الشباب اللي يحلم احلامه الكل ولا كابوس. monsieur le président، سامحني كان حكيت حكاية معاك، احنا الشباب اللي عملت عليه وقفنا الكل معاك. monsieur le président، كي تخمم فينا حسبنا ولادك، نفس النجمة ولا هلالة لو بلادي هي بلادك. يا monsieur le président، راني واحد من الناس اللي تعذبوا، راني واحد من الناس اللي في بلادهم راهم تغربوا، واحد من الناس اللي تشوف واللي شبعوا من الكفوف. اليوم باش نحكي باحترام، نمثل ناسي من غير خوف. يا monsieur le président، راني واحد من الناس اللي تعذبوا، راني واحد من الناس اللي في بلادهم راهم تغربوا، واحد من الناس اللي تشوف واللي شبعوا من الكفوف. اليوم باش نحكي باحترام، نمثل ناسي من غير خوف. يا monsieur le président، تعرفش صاير في الكياس؟ تعرفش شنيا يصير كي يهزونا في المرسيدس؟ قلتش مرة علاش les jeunes ما يحبوش يعديو الجيش؟ خاطر عارف كيف يعدي باش ياخذ ورقة ويطيش. مش باش نتعدى الحدود، برشا كلام مانيش حكيه. علاش الطفلة كي يضربها ابوها تمشي تشكي بيه؟ علاش الكورة ولات فيها حروب والدولة تزيد تشجع؟ علاش عباد تاخذ قروض وعباد اخرى لحمها مقطع؟ monsieur le président، OK اسمعني وبعد عاقب اللي يشوف الحق وما يقولوش عند الله باش يتعاقب. نعرف اللي 10 ملايين مش الكل باش يرضاو، ممكن كلمة واحدة منك برشا موتة باش يحياو. monsieur le président، سامحني اذا نحكي hardcore، عارف صوتي مش باش يوصل واذا وصل je suis mort. عارف اللي باش نتشد فوق العصا اللي نفد، ممكن هذا اخر titre نفنا وما يسمعني حد. يا monsieur le président، راني واحد من الناس اللي تعذبوا، راني واحد من الناس اللي في بلادهم راهم تغربوا، واحد من الناس اللي تشوف واللي شبعوا من الكفوف. اليوم باش نحكي باحترام، نمثل ناسي من غير خوف. يا monsieur le président، راني واحد من الناس اللي تعذبوا، راني واحد من الناس اللي في بلادهم راهم تغربوا، واحد من الناس اللي تشوف واللي شبعوا من الكفوف. اليوم باش نحكي باحترام، نمثل ناسي من غير خوف. يا monsieur le président، monsieur، monsieur le président، علاش البلاد ولات مقسومة بين ال riche man والفالس؟ يا monsieur le président، monsieur، monsieur le président، علاش البلاد ولات مقسومة بين ال riche man والفالس؟